هذا اول فلوق ديالي مورا لاكسيدون اللي طرات تاع التران، ومن الضروري اننا نعزيو العائلات ديال الناس اللي ماتوا، الله يرحمهم، الله يكون معاهم، الله يشافي الناس كاملين اللي تبليساو في هذا لاكسيدون. نتمنى انا اخر مره يطراو بحال هادشي في المغرب، حيت هادشي كيضر في القلب. دونك الله يصبر الجميع، ويا ربي تشافي هذوك الناس اللي مراد وترحم هذوك الناس اللي ماتوا. على الخير عليكم الوليدات، نهار جديد، نهار طوب، نهار بوغوس. الشتيوه كتصب الى لاحظتوا. طه عنده موستاش اليوم، عنده موستاش. بكل صراحه انا من هذوك المغاربه اللي ما كانوش عاطين بزاف لانتيغي لو دون دو سون، واليوم قررت انني نمشي انا وكاميرتي. ومني كنقول كاميرتي اننا نمشيو كاملين ان شاء الله، نستافدوا، نتعلموا، نشوفوا كومون سا سباس في هذاك المركز، ونشوفوا لي زيتاب كاملين اللي كيدوز منهم من الدم. اوني شوني اون فام موستاش. قبل ما نعطيو الدم خصنا نشربوا الماء مزيان، وناكلوا واحد ساعتين قبل، ماشي بزاف ناكلوا غير شويه. تيوا غندخلوا تو سويت ان شاء الله. مرحبا بكم في لو سونتر دو ترانسفوزيون سانغين. الناس ادغوات اغوش الدنيا عامره، كيستقبلونا الناس هنا، كياخذوا دي تيكي، كيتسناو في هاد البلاصه ماشي بزاف، ومن بعد كيمشيو ديريكتومون لاصال فين غيعطيو الدم. طاب لا شفتوا كاين الصف. لقيت واحد لي جون هنايا كيتسناو باش يعطيو الدم ديالهم، ياك نورمالمون صافا سا باس بيان. اول مره ولا لا سي لا دوزيام فوا. سي لا دوزيام فوا. ستريسي ماشي ستريسي نورمال ترونكيل. انا اول مره ديالي. بون شانس. صح ماشي بون شانس. سالو معنا باهي هنايا كتعطينا الدم والمسائل. كومباتريوت سا سباس بيان. وي الحمد لله. سلام سا سباس تري بيان. السلام عليكم. سلام دكتور سافا لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الرباب ازماني واحد لا يوتيوبرز هنا قالت لي شافت صورتي سو انستغرام وجات كتجري باش تعطي الدم. سي فغي؟ واش سور؟ والله العظيم. برافو عليك باش تبغى بون كوراج. مزيان با ستريسي. انا اليوم سي ان دونور، غادي نمشي نعطي البطاقه الوطنيه ديالي، ناخذ التيكي، نتسنى في واحد البلاصه باش ندوز عند الميدسان اللي يعطيني لا كونفيرماسيون انني نقد نعطي الدم، ومن بعد غادي نتبعوا الدم ديالنا ان شاء الله حتى لاخر ايطاب. معنا كريمه هنايا عطينا البطاقه الوطنيه ان شاء الله باش نسجلوا ونعمروا واحد. نعمر شي حاجه ياك؟ نعمر واحد الورقه باش نتسناو تما. شكرا كريمه. سالو. مورا ملي كتعمر هاد الورقه كنتسناو في هاد البلاصه، سي اون سال فين كيتسناو لي باسيون قبل ما ندخلوا للميدسان ويعطينا لا كونفيرماسيون نمشيو نعطيو الدم ان شاء الله. كوم صافي بيزار فيلمي دون ان سونتر دو ترانسفوزيون سانغين، باسكو تقريبا 30 ديال الناس كيشوفوا فيها او ميم طون. يلاه دزت عند الطبيب عطاني هاد الورقه هادي. نورمالمون هادو اللي كتشوفوهم هاد لي ستيكر كيتلصقوا في لي بوش ديال الدم، كل وحده ديالاش غيفسر لنا الدكتور ديالها شنو هي التبلبيله في السونتر. لي كومباتريوت معنا هنا اون فورم، اي سون شو بيانتو نديرو معاهم ان شاء الله حتى شي اكسيون زوينه. عندي واحد سؤال، كي جاكم موستاش؟ مزيان موستاش داكشي واش باش نقول لك. اش شنو وحده كومباتريوت وليدات نشوفوا كاملين دم. رجعنا للبلاصه فين كيجيو الناس لي دونور يعطيو الدم ديالهم. كاين لو دكتور كيضرب دويرات على لي دونور ايتترا بور فوار سكو سا اون اي. فوالا كاين اللي كيستريسي، كاين دي فوا كيتخلع، كاين لو ديرني مومون كيقول لهم لا. هادشي اللي كنديروه ماشي كنوريكم انني كندير الخير ولا كنعطي الدم، ما سوقناش في داكشي، ما سوقناش. المهم هو ان نفاسيليتيو الناس ونسهلوا عليهم لانفورماسيون باش يجيو ويعرفوا اكزاكتومون كومون سا سباس، حيت كاين اللي في دارهم مخلوع، كاين اللي ما عارفش، كاين اللي ساهي، كاين اللي ناسي. دونك ليدي ديالنا و لو رول ديالي aujourd'hui في لا سوسيتي en tant qu'influenceur c'est de faire des choses comme ça وتوضح للناس كلشي. فوالا وريتكم لا ريسبسيون، وريتكم بلاصه فين كيتعطى الدم. هنا البلاصه نورمالمون انتردي داكسي باغ لي باسيون، لكن حنا غندخلوا باش نشوفوا لو سيركوي تاع الدم اللي كنعطيو. دخلنا لهاد لا شومبر كي ان لابوراتوار اللي كيدير لو جروباج باش نعرفوا لو تيب دو سون تاع لي دونور. الناس هيبر كونسونطري، هما لي ماشين با مال ديكرون. فوالا ملي كنعطيو الدم ديالنا كيدير ان بريليفمون ولا دو بريليفمون، اللي واحد كيدير في الجروباج والاخر سيتي كوا لا سيرولوجي. لوط كوتي اللي غنمشيو نشوفوها باش كيداروا لي زاناليز، يا اون مالادي و كوا كسوس. هاد لا ماشين اللي كتشوفوا هنايا كتقدر دير اكثر من 1000 جروباج، سوز كي انكرويابل. سا فوا سي اون غروس ماشين اللي خصها بزاف لا مانيبيولاسيون. سو سباس تري بيان، برافو عليكم. لا دوزيام ايتاب اللي كيدوز فيها الدم هي هاد البلاصه، سي لو دوزيام لابو ديال لا سيرولوجي اللي كنعرفوا الدم واش فيه ليباتيت بي، ليباتيت سي، اتش اي في اللي هو السيدا ولا سيفيليس. حنا دابا في لا تروازيام ايتاب ملي كيدوز الدم قبل ما يتفيناليزا. هادي هي لا بوش نورمال اللي فيها الدم، سوف كو هاد لو برودوي ماشي هو اللي كيتعطى كامل، كيتسيبارا اون 3. وهنا في هاد لاصال
فين كيخضع لا سيباراسيون سيتادير لو ليكيد اللي كتشوفوا هي 3 برودوي هي كيلوغلوبولير اللي الدم هو الاحمر كاين بلازما كاين بلاكيت كاين دي باسيون اللي محتاج غير لي كيلوغلوبولير كاين اللي محتاج غير بلاكيت وكاين اللي محتاج بلازما نوريكم غراسا كاين ماشين كيتعزلوا هاد لي 3 برودوي هنايا هاد لا ماشين اللي كتشوفوا تقريبا كدير 2200 تور بار مينوت كيتحطوا هنايا في هاد البلايص اللي كتشوفوا لي بوش وكدور كدور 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 وفينال كيبان لك داكشي معزول اللي كيجي اونكور اون فوا هنايا كيجي لهاد البلاصه فين كدار لا سيباراسيون ديريكت غراس هاد لو تيوب اللي كيتحل واللي كيفرق ديريكتومون لي برودوي الدوزيام و تروازيام بوش بدينا نجيبو هنا لي 3 برودوي اللي كيكونوا في لا بوش اللي كيعطي لو دونور هنا كيما كتشوفوا سي لو سون نورمال اللي كنعرفوا هنا بلاكيت وهنايا بلازما وشاكون دي 3 عندها كونزيرفاسيون ديالها بوحدها سيتادير ستوكاج فين كتبقى ولا دوري ديال ستوكاج ايتترا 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 نشوفوا تو سويت هاد لا ماشين اللي كتشوفوا هي فين كيدار لو ستوكاج تاع لي بلاكيت ولا لاحظتوا كتكون ديما اون اجيتاسيون بيرمانونت هما هادو كيتحركوا دون اون تمبيراتور امبيونت اللي كتكون اونتر 20 و 25 دوغري نحلوا هاد الباب وكنحلوا هاد الباب كتوقف هذيك لاجيتاسيون سيتادير ما كيبقاوش يتحركوا بزاف الا جاوين هاد اللعيبات اوب عندنا هنا لي بلاكيت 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 مع لي تيب دو 5 ايام هي لا دوري دو في ديال هاد لي بلاكيت هاد لا ماشين اللي هضرنا عليها تاع لي بلاكيت وهنايا فين كدار اون كونجيلاسيون رابيد تاع لو بلازما سيتادير لو تروازيام برودوي اللي كيكون في لابوش واللي كيتعزل بوحدو في لوطخ شومبر اللي وريتكم لا دوري دو في تاع البلازما كتوصل حتى العام تقريبا دونك سي مانيفيك نحلوا هاد لا ماشين باش نشوفوها ابارامون داكشي بارد فوالا congélation rapide لاحظتوا ها pour le premier produit اللي هو الدم c'est une chambre froide فين كيتكونسيرف هنايا دونك هذاك لو سون روج غادي ندخلوا نشوفوه et qui est entre 4 et 8 degrés en principe هنا فين كيتكونسيرف الدم لا دوغي دو في هي 40 جور هاد البلاصه اللي جينا ليها هو فين كيدار ليتيكتاج سوبر ليتيكيت كتخرج من هاد لا ماشين كنديروها دخلنا لواحد لو سيرفيس هنايا اللي معزول بوحدو ومعنا دكتور منتظر هنا اللي غيفسر لنا ديالاش هاد لا شامبر وشنو كيدار فيها هذا سي ان سيرفيس ديمافيريز كي دي ايمافيريز ça veut dire séparer des produits de sang par la machine contrairement à ce qu'on a vu tout à l'heure un donneur il peut donner une poche de plaquettes qu'on appelle plaquettes d'aphérèse ici équivalent à 8 poches de plaquettes standard un service qu'on appelle service hémophérèse c'est les souches dans le cadre de l'autogreffe de la moelle osseuse pour des hémopathies malignes. C'est le premier service au Maroc en 2004. Ce sont des malades qui ont suivi la chimiothérapie. Et après la chimiothérapie, on intensifie le traitement par prélèvement sur les souches qu'on appelle autogreffe de la moelle. Ça veut dire qu'on va greffer le malade par ses propres cellules. هادو سي لي كارت دو كونترول بري ترانسفيزيونيل علاش كيصلحوا منين كنبغيو ندوزو لو سون للمالاد كنعاودو اون فيريفيكاسيون ديال الجروباج اوبري دو لي دو مالاد دونك سو لي زيو تاع لو مالاد سيتادير قدامه كيتعاود دار دي زاناليز دي بتيت زاناليز ياك رابيد اناليز دو كونترول دو كونفيرماسيون ديال الجروباج بانه il du groupe identique ما بين لا بوش ولو مالاد دونك هذه سي لا فاز فينال هذه لا فاز فينال انا غنعطي الدم هنا وتلاقيت مع واحد من الوليدات هو غادي يعطي الدم هنا ان شاء الله ضروري بخير اون فورم واش داكشي ما نستريسي ما والو لاول مره انا نعطي الدم ان شاء الله وني شغل فوق 15 عمر كي جاك 15 ديالي ها زوين 15 زوين بارك الله على الحاج الحاج راه اون فاس معايا كنشوف فيه من اللي ناشط لي انا مع الدم كي داير الحاج هذه القضيه برافو عليك الله يجعلها في ميزان الحسنات ان شاء الله انا مالي طاكسيات مالي طاكسيات جروب ديال الطاكسيات جروب ديال الطاكسيات كيتبرعوا اسيدي برافو على موالين الطاكسيات ما مخلوع ما والو انا مخلوع على الحاج الله يبارك فيك صح وين الموستاج واجد de l'eau. دابا علاش كنشربوا؟ الدم يخرج طيب. ما عنديش حق ندير سبور ياك؟ اليوم شو بتخبي باش كتحس دابا الوليدات كاع ما كيتخلعوا لا نتوعد عفانا يوسف مزيان الدم ديالي هذا دابا ديال هاد لي دو توب دو بريليفمون اللي كتشوفوا هنايا هما اللي كيدوزو على لي لابوغاتوار اللي شفنا في الاول ديال السيرولوجي وديال الجروباج وغيعرفوا الدم يناتيب ويشوفوا واش فيه شي مرضي الله يسركم كاملين سالو هاد لو كور اللي كتشوفوا اونتي ستريس كنبقاو نوريكو عليه بحال هكا باش الدم يخرج بالزربه ابارامون واش طاش يسو عنده
330 ملل خصنا نوصلوا 450 ملل 450 ملل تقدر تصوفي جوسكا 3 ديال الناس. كنشجعكم انكم تجيو تعطيو الدم كاملين ان شاء الله ونبلبلوها ان شاء الله في المركز. انت بوحاطي زادي ورك على انا بوحاطي ورك على مزيان. بيت في بيان في. مرحبا بكم في المركز ديال التبرع بالدم. ميرسي امينه. Ça c'est un petit cadeau docteur Montada et toute l'équipe. هذا شنو هو ديال التبرع بالدم. دابا غتولفوني على هادشي وقت ما نجي خصكم تديروا لي. احياها فكانما احيا الناس جميعا اي قرانيه. فوالا ميرسي بوكو ليكيب برافو عليكم ان توكا صافي بليزير. ميرسي بوكو. مركزي هاوي. داك النهار كنت جيت هنايا نورمالمون جيتي سوبوزي انني نعطي الدم ولكن مالوغوزمون ما قديتش. علاش؟ حيت منعوني باش ما نعطيش الدم. قالوا لي حتى الفوندردي بيسكو غتفيلمي باش تعطي الدم كوم سا اون اكسبليك بيان لي شوز. دونك فوالا داكشي علاش وي ابارمون كاين واحد لا كولاسيون كتسنانا غنمشيو ناخذوه كاملين. برافو على ليكيب شكرا بزاف. بغيتي سيلفي؟ جي ناخذ سيلفي هنا كاملين. هاد البلاصه اللي جينا ليها هنا هي كافيتيريا تاع المركز تبرع الدم. في الناس مورا كيعطيو الدم كياخذوا شي كيك شي لعيبه كيحليو باش يكونوا اون فورم. دونك غناخذوا بتي تروك ا مانجي. الحمد لله ما حسيت لا بسخفه. تو سي بيان باسي. التبرع بالدم تري ريوسي. واحد السيده الوليدات جاي يشوف عمر ويقول ليه بتي جار صافا مزيان. سي با لي بتي جار. هاد لو سيرفيس هنا سي ان لابوراتوار دورجونس اللي دغيا كياخذ الدم كيدير الجروباج ديالو وكيدير المسائل اللي خاص وكيتليفر. امينه تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. سيتي جينيال سيتي مانيفيك. حنا خارجين دابا تو سويت شتي وراه حبسات بعدا. امينه شنو بغيتي تقولي للناس ان شاء الله اللي بغاين يجيو واللي مازال ما جاو؟ اول حاجه بغيت نقول لك انت merci beaucoup Merci beaucoup. لا يخطيك. Merci beaucoup. On peut pas s'empêcher de ne pas t'aimer. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Là pour les jeunes. لا يخطيك. الحمد لله. Vous faites un bon exemple. Vous passez un bon message. Merci beaucoup. لا يخطيك. Merci d'avoir donné du sang. Merci beaucoup. الوليدات غيجيو عندك كاملين دابا غيجمعوا عليكم. مرحبا بهم مرحبا بهم. تنوض روينه. Venez nombreux. On a grand besoin de vous. بلاتي امينه جاي بتي ديرنيير كيسيون. كي جاك الموستاش؟ Très beau. Très beau. Toujours beau. Merci beaucoup. Merci Amina. فيزيتينا لي لابو عطينا الدم وريتكم لي بلاكيت البلازما. خدينا كولاسيون الكيك. عجبك الكيك؟ خدينا الكيك خدينا الماء خدينا الكيك. عمر اش ما عطيتيش الدم علاش؟ نقولها لهم. بون عمر داز عند الدونتيست والمسائل. ملي كدوز عند الدونتيست ما عندكش الحق تعطي الدم حتى لابخي واحد المده والمسائل. دابا الا لقاو شي حاجه في الدم ديالك راه ما غاتقدش تعطي. دابا صافي كنت عند الدونتيست بلا ما تبقى تقول لي انا خويا عطيت الدم ناشط انا متبلبيله. قالوا لي ما نمشيش الصال دو سبور حتى السكوات برا. كتعرفوا هذوك اللي يلاه عطاو الدم ولا داروها شي لعيبه في السنه ولا كيقول ما نقدرش نسوق. عمر تقد تسوق؟ سي فري داير تقد تسوق. لا ما نقدرش. اجمل لا قالوا يا بينول تقلب المرواد. ميسيون اكومبلي الحمد لله. طرات لي واحد القضيه من كنت راجع دابا في الطريق في واحد الفروج وغادي نزيد شويه ويخرج لي واحد في الكراج باق ويسطح لي الطوموبيل شويه. كنقول له يا ربي السلامه يا ربي دوز هاد الليله بخير. هضرت معاه فيت في ما طرا والو غيان سبيسيال بسلامه بسلامه. زدت واحد شويه يلا غندور على اليمين. واحد السيده وين باق وسطح لي الطوموبيل على اليسار ما كملاش 5 دقائق طلعت. الحمد لله ما طرا والو. واحد القضيه مهمه بغيت نهضر عليها قبل ما نسالي هذا الفلوق. بزاف ديال الناس كيعتبروا بان الخير كيدار بينك وبين الله. بان الخير ما خصكش تهضر عليه. بان الخير ما خصكش تبينو. انا متفق مع الناس 100% سوف كو ما فيها باس. اليوم الحمد لله عندنا لوبورتونيتي اننا غراس على الكاميرا ديالنا نشجعوا الناس نسونسيبيليزيو الناس. وهذا هو الهدف ديالي اليوم في لا سوسيتي. انا نبين الناس بان كاين ما يدار. والحمد لله التبرع ديال الدم راه الناس كيعطيو ومازال غيعطيو. سوف كو مازال خصنا بزاف ديال الناس اللي يعطيو ان شاء الله. وليدات معول عليكم انكم تمشيو وتعطيو الدم ديالكم ان شاء الله باسكو محتاجين الوليدات. تري بيل ديكوفير تري بيل اكسبيريونس. برافو على ليكيب اللي كان سور بلاص. برافو على الناس كاملين اللي مشاو عطاو الدم. برافو على الناس كاملين اللي غيمشيو يعطيو الدم. 24 فور 24 كونسيبت اللي هضرت عليكم راه جاي ان شاء الله. خصنا غير شي وقيته باش نهضروا فيه ان شاء الله ونعطيكم لي ديتاي وتعاونوني فيه باسكو غنحتاج ليد ديالكم سور انستغرام بيان سور. اللي مازال ما تابونا يتابونا الوليدات تو سويت لاشين حيت بزاف ديال الناس كيتنساو ما يتابوناو. لايك الوليدات كوم دابيتود. سالا العام دابا غنبلبلوها في لاشين ديال بصح. نتمنى انكم استفدتوا. نتمنى انكم فريمون غتمشيو تعاونوا المرضى بالتبرع ديال الدم ان شاء الله. وخليكم على خير. تشو سالي وليدات تشوس.